أول سؤال، ليه أغانيكي كلها مرتبطة باسم أحمد؟ أحمد الشبش الضاع، أحمد يا عمر، ولسه تلاقي فيه أحمد تالت. مين أحمد ده؟ لا، هو إحنا عائلتنا كلها أحمد. أنا والدي أحمد، وأخوي أحمد، وابن أخوي أحمد، وابن أختي أحمد، وجوز أختي أحمد. يعني نقول إنه أخوكي مجازا؟ لا، بس أنا كنت يعني في الأساس مش أخوي، يعني أنا يعني اسم، يعني هو أحمد يا عمر الأول، هو إفيه دارك في الأحياء الشعبية لما بيحبوا يردحوا لبعض تقول لها أحمد يا عمر، فهو اللي جاب لي الأغنية.